خاطر ساعة يجي ملف تتعدى من هيئة رسمية للقضاء، ما تعرفش même de quoi il s'agit. تو كيما شوقي يقول لك ما نسميش انا فلان به، ولو هو ينجم يسرب وما ما يحبش. عندنا المسألة الثانية مثلا ال Cour des comptes نتاع حكاية رئيس مترشح للرئاسة خذا فلوس من برا مليارات. به، التو ما نعرفوش de qui il s'agit، فين وصل الملف. donc الاعلام ساعة ساعة يحرك الحكاية، والاعلام هو بيدو فما ارتباط بالقضاء. الاعلام هو ملف من اكبر الملفات انا نعتبر، خاطر ملف الاعلام انا راضي عليه نوعا ما. ملف la TCE تحب تقول؟ ملف la TCE bien sûr. هو مواطن واشخاص الفاسدين في المنظومة توا يبرطوا من مارس حالوا الملف، 6 سنين. مارس 2011. 2011. به. وانا ناكد على حاجه، اللي الوثائق والتقارير المقدمة للنيابه العمومية وقتها لي اعضاء مش نايله من هيئة التحمر، البراهين موثقه، ستة قضاة راهي فيها، عدلي واداري ومالي، موثقة كتابه وصوره وصوتا، والناس تبروت ولاو يعبروا ولينا حاشمين نحن، ساعة ساعة نحشم نقول بالك شيء. لهنا نتعداو القضاء اللي فلات من العقاب، on a cette très forte impression. وديما انا توا نحاول برا سيدي العصبية القبليه، قال زياد فريشان، برا سيدي pour être corporatiste un peu، نقول والله فما ظروف التخفيف وثمانية قضاة وقطب القضاء المالي. قلت لهم on le fait simple، ترى احنا عندنا اكثر من 300 ملف و pré-instruits par de grands professeurs، منهم اختي، ثلاثة عمداء وستة قضاة، خبير محاجوز معناها مختصين في المالية الاقتصاديه، ومدير عام تاع دفتر خانه، وقاضي ومحامي التعقيب. اذا كان كل قاضي، وما ظهرليش كان صعيبة برشا بالنظر لل pré-instruction اللي صارت، كان كل قاضي خدم زوز ملفات برك، زوز ملفات برك، خاطر فما حاجات صار فيهم des expertises كيما نتاع التلفزه، شو اسمها هذيك نتاع التلفزة بالحسن ترابلسي اللي تاخذ pompé من ال ال signal Cactus، كي تاخذ signal نتاع. كان كل قاضي بت في جوز ملفات في الثمانية يولي في 16 سي محمد جمهور، في ال6 سنين عندنا 96 ملف، وزيد اربع خفاف pour arrondir، رانا عملنا 100 ملف ونتعداهم بعد l'administration de justice. رئيس المؤسسة كان يعرف يختار الملفات يعدي الصحيح. كان خلصنا 100 ملف في 6 سنين هذايا. رانا زيد نعطيك حاجه، bon هذايا القضاء. donc حسب راينا القضاة اللاهين مهما غفرنا لهم القيام ظروف تخفيف فما اشكال. يضاف الى ذلك الهياكل المساندة للقضاء، الهياكل القضائيه، جمعية ونقابات. زاد احنا قصرنا برشا، كنا نجم نوعا ما نضغطوا ولو وراء الستار باش نقول له يا هيثم حرك روحك، ملفات ياسر كثرت.